يا النور يا ناري، واش تا درتي في روحك يا سيهام؟ واش تا هادشي اللي درتي في عينك؟ يا حاو صبغتي شعرك والحالة. امالك قولي ما شاء الله، غادي تضربيني بالعين. واش تا درتي lentilles؟ كيزينوا بهم الوجه. عشتيني كي نبان زينة كي تهليت في روحي. ابقى انتي يا ما تهلاش في راسك، تا ما يديها فيك حتى واحد. والله لا تبهدايل معاك. سمعي نقول لك، شوفي عندك تمشي عاوتاني، تمشي تهضري مع ما تحمريها عليا، راني نعرفك تعمري بنادم. والله هلا يا درتي غير في روحك. واش تا دوك الحين انت اللي بحال شي مشا، والله الا راكي تخلعي. اح عليا، احيدي عليك قبل ما يشوفك با ولا هتشوفك ما تخلعيهم. حتى عماماتي راهم هنا. يا ودي راكي ديري غير ضحك في روحك، والله الا ما تحشمي ما ترمشي. قولي بعدا غير ما شاء الله. يا انتي مع الدخلة ضربتي لي بدوك العينين. يا خليهم يشوفوا راني وجد روحي. واش تبغيتيني نتبهدل كيفك ولا؟ تا واحد ما راه يديها فيك، وبا وماما ما غادي يقولوا والو. يا والله هاسي الا ضحكتيني. يا اللي يسمعك تقولي بحال هكا يقول هادي بصح غادي نضربها بالعين. يا ودي راك انت اللي غادي تقري في العين، يا ماشي العكس. اجمعي روحك وبارك عليك من هذا التفاهة اللي راكي فيها. والله الا ها شوفي انت، ها واش تبهلي عليا ولا ها نعطيك واحد الضربة. ها خرجي عليا من بيتي، اش داك تدخلي لها؟ هي مية مرة كنقول لك بقاي تدخلي، هي بقاي تدقي عليا ماشي يا حاليا يا حا. وسيري سيري الله يعفو عليك، ماشي سوقك فيا، ندير اللي بغيت، راني نتهلا في روحي. ماشي بحالك انت تباني بحال جلال. اللهم نبان بحال جلال والحمد لله الزينة ما عند ربي. يا ماشي بحالك انت، راكي تقادي وتقادي وفي التالي داكشي كامل يخرج لك في الزيرو. يا والله حتى تشوهي ديك الكمارة، وهاني فين قلتها لك. غير غبري عليا، خرجي عليا، ماشي سوقك فيا. والله حتى تشكي الكمة. راكي تقلبي عليا، انت ما تخلي الواحد يطلع في روحه. يلا هالكمارة تاع الوير خرجي عليا. ايه كرابح ياك يا دير لي يا طبع عليه بالزواج، وفي التالي ديك خنز الكمارة هذيك العوجة. هاك ها شكون زينة؟ شوفي انا تبارك الله عليا الطولة والتجريدة والشعر مسبسب، ماشي بحالي هذيك. يا راها مركبة يا الشعر يصحابك هذاك شعرها ولا يا راه كل شيء نبدلها. يا راه الحمد لله زيد تاع ربي. ايوا اش تابع؟ صبحنا على الله مالك الرحمن. لطيف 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 لطيف. باين نهاري غادي يدوز. كحل زحل. وكمارة الويل. سمعي يقول لك. اللي زعما تقولي راني طمعتك ولا ما طمعتكش، انت اللي كنتي لاصقه فيا. الله يلي. سيري سيري، لا عندك شي شغل تقضيه، سيري عاوني امك. يا ما رابح ماشي تاع يا التمهبيل. ياك يا رابح ياك. يا هادشي انتي اللي بعينيا، انتي اللي نديك يا في ساعات شي يا مشى مع الواد. يا انا تقتك وكنت صافي، يا الدنيا ضحكات ليا السعاء، يا كنت غير ضحك وتفلى عليا. إيه سمعي نقول لك، إيه بعديني وعطيني التسع وبعتي بتساحتي، هذاك راني راجل المرأة. إيه أمال كي تحومين جيتي، تهنيت بيا ولا حصلت فيك انتي. يلا جمعي شطايتك وبعدي مني، لا نمشي عند امك نوريك. ها صحابك حتى ما نسات ولا ما نساتش؟ ها كي كنت تقول لها يا انا من غير بنتك ما ندي. ها دروك هات تمشي تشكيلي لامها. انا اللي غادي نشوفك في هاد الدوار غير بلاتي، بيا ولا بيك ولا بديك. يا العود نوار، والله الا دايرة كي عود السبسيه. حاليا يا حا. ولا لا، انت ما غاديش تبعديني وتعطيني التسع حتى نجمع عليك الجوخه، ياك هادشي اللي بغيتي. وراك بزاف من طويل، والله ما نخليك. ها بلاتي، ها نكمل بيك ونمشي لديك ها العاقيته التحيات، يا نشطب بها دوار. ياك ما بغيتيش تخليني، هيا طلي عليا طلع. اي والله الا ديت وحده بحالك يا واخا تبقاي غير انتيا فوق يا ضوها، تي تبقاي هنا يا تي بوحدك وما ديكش. على سلامتكم اختي العزيزة، على سلامتكم. ياك راكوك لاباس مليح؟ ايوا غبورات هادو غبرتو علينا، بقيتو في المدينة. ايوا درك يا من العيد والكبير، ايوا ما شفناكم. ايوا خويا واش تنقول لك، ايوا الدنيا هنا وصلات وصافي. ايوا راك عارف يا المشاكل تاع الولاد ايوا بنادم ها قاعد في دارو. باه امتى خويا كي راك وكي بقيتي؟ هذيك الخطرة قالت لنا لاميا بلي راك مريض. واه. الحمد لله اختي العزيزة، الحمد لله. ايوا كانت غير شي ريحة دايزة. ايوا اختها واش تنديرو، الحمد لله. ايوا واش راهم يعاودو الوليدات، راهم مزيانين تا هما شدو رجليهم. ايوا ها الحاج، واه. ايوا واش تنقول لك، ها درك اللي داز علينا هذه الساعة يقر فينا الحال. يا الصحة مشات رانا نكبرو الحمد لله. ايوا الوليدات راه كل واحد فهمو، ها كل نهار راهم في المشاكل. ايوا راهم هما عامرين بالمشاكل وعمرو لي راسي انا. ايوا الحمد لله الحاجة، الحمد لله. ايوا سلكي هذا جيلهم، وكي جينا شحال هادي تا حنا كنا عامرين مشاكل. ها حنا صبارين ماشي كيف هما صبروش، هما ما كيصبروش. يا ها الحاج، يا والله لا، ها قليل فيهم اللي صبار قليل. ايوا سلك وعدي سلك. واش تا جابك عندي؟ واش تا؟ إيه قلت لك بعدين اعطيني التيساح، كان ما تبقاش تهضر معايا، اللي كان بيناتنا سالا. الله يلعن الشيطان سعود، واش تا هاد الهضور على الشيطان؟ زعما رانا مزوجين على سنة الله ورسوله، كيفاش اللي كان بيناتنا سالا؟ على انا باغي نفرط فيك، علاش انا ديتك كاع؟ انا ما نقدرش نعيش بلا بيك. قلت لك انايا ما عندي ما ندير بيك، راك تسمع؟ يا صيفط ليا براطي وبعد منك، ما انا نعرفك ما انت تعرفني، تقدرش تعيش بلا بيا. لا داكشي تنهار ما طال مع الحاجة، ديك النهار كي سمعتي بلي صرات معاها شي حاجة جا مشيتي تجري، ازعق على شي حد ماشي عليا انا. الله على الشيطان سعاد، نعم يلا لبسي عليك، يلا نمشيو نخرجو، غنضرب بك شي دويره نديك جهة البحر، وقعدي واش ماشية للبحر، ان شاء الله غادي تكوني مليحة. باين شي واحد ضربنا بالعين ولا لا، واحد ضربونا بالحجر ماشي بالعين. اسمع نقول لك انا هاد الخرافات ما كنطيقش بيها، صافي انايا ما بقيتيش عاجباني، بغيت فلاك معاك، بغيت سلاك، ما عندي ما ندير بهاد السويجه نتاع الهم. هذه هي رضيت بالهم والهم مرضى بيا، وديت واحد شارف وهارف. يا ودي يا سير ما فيا اللي يخرج معاك، غير سير سير نتايا جهة البحر.